التسرب النفطي وأضراره البيئية على شاطئ سور هو عنوان لحلقتنا بالفقرة البيئية اليوم، وبصير نرحب بالاستوديو بالأستاذ حسين علي غندور ناشط بيئي. أهلا وسهلا فيك حسين وشكرا لحضورك. وطبعا هذا الموضوع رح بيكون موضوع مهم لانه عامل اثار بيئيه اضرت في البيئه واضرت بشاطئ الصور المميز والحلو. شاطئ الصور هو من اهم الشواطئ اللبنانيه، صح. يعني بطبيعته بجماله بمياهه، يعني حرام انه يتلوث. اول شيء شكرا لاستضافتك الي استاذ داني. اهلا وسهلا. انا حسين علي غندور، ناشط بيئي، وكمان هلا انا منسق المتطوعين بجمعيه يوميات المحيط. شو هي هيدي الجمعية؟ جمعية يوميات المحيط نحن جمعية بيئية بتهتم بالبيئة البحرية بلبنان، وعندنا عدة مشاريع. لما صار هيدا التلوث النفطي بشهر شباط اللي مرق، مثل ما حضرتك تفضلت انه هي كانت كارثة بيئية، ومش بس بشاطئ سور، امتدت على شواطئ اخرى. صح، الساحل اللبناني كله تلوث، وهيدا التلوث هو كارثة بيئية لانه هالمادة النفطية بعد بس تتفاعل مع المي المالحة والرمل بتشكل مادة اسمها قطران، واللي هي مادة سامة جدا إن كان للنباتات الحيوانات. لقوا كتير سلاحف ميتة، أسماك ميتة، في كتير صيادين بيتكلوا على البحر كمصدر رزق لحياتهم، كمان هن تأثروا أكيد. طيب هون انتم بلشتوا الشغل من شباط، يعني وقت ما هذا، مع انه في عوامل الطبيعة والبحر والشتاء كان صعب عليكم تشتغلوا. صح، نحن يعني أخذنا المبادرة من أول ما سمعنا بهيدي الكارثة، لأنه يعني شفنا إنه لازم ينعمل شيء ضروري. أخذنا المبادرة وصار في مؤتمر صحفي بمحمية سور وقتها، وراح عليه كتلة نيابية، وكان في CNRS أو المركز الوطني للبحوث، هو كان عامل المؤتمر الصحفي وناشطين ووسائل إعلام. فنحن رحنا حضرنا هونيك دغري، وصرنا نجرب نتواصل مع الموجودين نشوف كيف فينا نبلش شغل. بعدين نحن عملنا مثل لينك للتطوع، طلعنا على السوشيال ميديا، صرنا ندعي الناس مين بيحب يتطوع في كارثة بيئية صارت على السوشيال ميديا. وين عم تدعوا للتطوع؟ هلا انا اول شيء شخصيا على صفحتي على الفيسبوك طلعت حكيت بفيديو، وكمان نحن بالجمعية على البيج تاعتنا عملنا فيديو فرجينا فيه صور على الضرر اللي صاير، دعينا الناس للتطوع. طب قديهم محمية سور قدرت تساعدتكم؟ قديش كانت إلى جانبكم؟ قديش لأنه هون أنتم كمان بدكم ماني، بدكم مصاري فيكم تشتغلوا. صح، نحن يعني جواب المتطوعين أكثرهم كان إنه هن ساكنين ببيروت أو بجبل لبنان، مشوار عليهم يروحوا على سور يتطوعوا. فنحن بالاستمارة اللي عملناها للمتطوعين سألنا كمان مين قادر يتبرع. جمعنا مبالغ صغيرة، بتعرف 100,000 من هون 200,000 من هون، وقدرنا ندفع فيها للباص. من هلا لوقتها صرنا 3 أشهر عم نشتغل. صرنا عاملين حملات بكل من سور، جبال، البترون، المنصورة اللي هي بلدة ساحلية جنوبا من سور، والعدلون. الأسبوع الجاي يمكن نروح على محمية جزر النخل بطرابلس، يعني كلهم مع بعض. وصل لهونيك صح، حتى وصل تلوث النفط لللاذقية بسوريا، لاذقية. صح، هي طيب انتم هلا شو عم تعملوا؟ عم تضليكم موجودين على الشط او عم تفوتوا بقلب البحر؟ هو اكثر التلوث النفطي صاير على الشط الرملي، وكان كل ما عم بصير عاصفه تيجي موجه ثانيه وترجع تكب كميات نفط جديده على الشط. احيانا كنا نشتغل على مطرح ونرجع نلاقي انه صار في تلوث مره ثانيه. ونحن يعني بالامكانيات الضئيله اللي عندنا، ان كان ماديا او حتى بالمعلومات اللي عندنا، بالتقنيات اللي عندنا، بتعرف نحن انه مش مجهزين لنستجيب لهيك كارثه. يعني هو كان المفروض. طيب هون الدولة ما كانت حدكم وزارة البيئة مثلا؟ لا ما كانت حدنا. هو المفروض مع انه اشتغلت النائبة عز الدين وقتها بتصور بهذا الموضوع. صح، انا التقيت بالنائب عز الدين بمحمية سور وقت المؤتمر الصحفي. هو لك المفروض يكون مسؤول بهيك كارثة كل من وزارة البيئة، وزارة الأشغال والنقل، وزارة الزراعة، ولجنة إدارة الكوارث، وأكثر شيء لجنة إدارة الكوارث. هلا نحن عملنا شوية اتصالات مؤخرا مع لجنة إدارة الكوارث، قالوا لنا إنه في مبلغ رصدوه ليتوزع على البلديات لتشتغل. حكينا مع رؤساء البلديات، قالوا لنا إنه بعد ما صرفوا لهم إياه. فصراحة في تقصير كبير يعني من طب هون البلدية ما كان واجبها تنزل على الأرض لتحمي شواطئها؟ مثلا سور هون إنه شاطئ مثل شاطئ سور يعني. بلدية سور كانت جدا متعاونة معنا، وكمان هي اشتغلت لحال. يعني نحن كنا بالأسبوع بنعمل مشوار نهار تطوعي
لازاله انتوا القطران. شو كنتوا عم تعملوا؟ عم تلمون يعني؟ صح، كنا بنجمع المتطوعين تاعولنا، بنطلع كلنا بباص على مطرح ما بدنا نشتغل. بمحمية سور بالذات هن عندهم معدات تبرعوا فيهم اليونيفيل لإلهم، اللي هن رفش، غربال، وكفوف. نحن كنا نشتغل فيهم، يعني نشوف وين في بقعة نفط على بس الشط. نقول هون في بقعة، صح. عم نجيب نلمهم بالرفش، عم نغربلهم، اول شيء بنجمعه، بنعمل كومه، بنشيل بالرفش، بنخربل هيك الرمل بضل على الشط، والنفط بنعطيه بنسلمه للبلديه لانه هو مسؤوليتها بلديه. وهن شو عم بيعملوا فيهم؟ كيف عم بيتخلصوا منه؟ هن يعني قالوا لنا انه بدهم يعطوه او وزاره البيئه او وزاره الاشغال ليستعمل بالزفاتات. وعلى فكره هيدي كمان شغله، انه نحن كل البلديات اللي اشتغلنا معهم، كمان اشتغلنا مع بلديه البترون، قالوا لنا نفس الشيء. بس انا يعني بتصور انه من حق الراي العام يشوف بعينه انه هيدا النفط شو عم بيصير فيه ولوين عم بيروح. يعني ما بيكفي بس يخبرونا انه كذا كذا، يعني هيدا كمان تقصير، انه ما في شفافيه كافيه ان كان على طريقه الاستجابه او اذا في خطه عمل، وان كان على شو عم بينعمل بهيدا النفط اللي عم يتجمع، لانه هيدا النفط جدا خطير. ما بيفيد انه نشيله عن الشط نرجع نكبه بمطمر او نرجع ما بعرف شو نعمل فيه، لانه بيكون ما كأنه عملنا شيء. فنحن جمعيتنا عفوا عملنا عريضه بنطالب فيها الدوله والمسؤولين، الجهات المسؤوله اللي حكيت عنها، بالشفافيه. اذا عندهم خطه عمل يخبرونا عنها. طيب ما بتلاقي انه تاخرنا نوضع خطه عمل لكارثه بيئيه بهذا الحجم اصابت لبنان بشباط 2000؟ بلى تاخرنا كثير، 20 تاخرنا كثير. يعني تخيل 2021 وزاره البيئه لبعد اسبوعين من هيدي الكارثه لبعتوا حدا على محميه سور ليكشف، بعد اسبوعين بس ليكشف. بلى في تاخر ونحن ما عم نعرف ليه هالتاخر. فمن هيدا قررنا نعمل هالعريضه. واذا مشاهدينا الكرام بحبوا يوقعوا على هالعريضه، اكيد وين بيدخلوا؟ في عنا في انستغرام بيج، باللينك بالبايو هو لينك العريضه. فيهم يقراوا مضمون العريضه، انه نحن بنطلب الشفافيه باداره هيدي الكارثه من قبل الدوله والجهات المعنيه. بدك يسجلوا اسمهم قد ايه صار موقع عليها؟ صراحه ما صرنا، يعني من شي اسبوع اطلقناها، لانه يعني نحن ما كنا حابين انه دغري نعمل عريضه. يعني كنا طول الوقت عم نتواصل، عم نحكي، بس التواصل بطيء والاستجابه صح. أبطأ. حسينا انه ما كثير في تجاوب، وخفنا انه هالموضوع ينسى وينترك وهو فعلا كارثه. صحيح. هون لبنان قدم شكوى الامم المتحده بهذا الخصوص، وناطرين نشوف كيف ممكن يتعوض. ولكن بهذا الوقت نحن ما فينا ننطر كثير، لانه عندنا اسماك عم بتفقد، سلاحف بحريه عم بتموت، عندنا تلوث، ممكن نحن قادمين على موسم السباحه. هلا اي حدا بده ينزل يسبح، اكيد مش بكل المناطق بالساحل، بس في كثير مناطق بعد عليها نفط. يعني حدا بحط منشفته بيشيلها بلاقيها كلها سوداء. او مثلا اذا اجى على الجلد، نحن عم نشتغل كثير اجى على جلدنا. دائما بقول للمتطوعين انه قد ما فيكم بسرعه شيلونا نفط، لانه هيدا مأذي وبيعمل سرطان جلد. انه تخيل نفط ماده جدا سامه، حتى ريحتها بس تكون دايبه بتطلع روائح كيميائيه جدا سامه. ايه، ما هو المفروض يعني انه واحد بده ياخذ حذره، لانه بكره قادمين على موسم صيف نحن. صح. طيب اليوم حضرتك بهالكشف اللي صار عندكم، مش كلكم متخصصين في البيئه، يعني مثل ما فهمت متطوعين. صح. طيب مش قادرين تعطوا دراسه تقولوا نحن عندنا اسماك هالقد انفقدت، هل ان هالنوع المعين اللي ما قدر يتحمل هذا التلوث الحاصل، عندنا زلاحف، عندنا المي، قدرنا شلنا عينه من المي شفنا نسبه تلوث فيها. نحن جمعيه بيئيه بس مش دوله. لا، وحتى مش جسم دراسي، يعني منا جامعه او مركز بحوث. هيدي وظيفه مركز البحوث الوطني CNRS. هو عمل تقريرين، تقرير اول ما صارت الكارثه وتقرير بعدها بفتره الشهر. بس لانه هيدي الكارثه انه يعني دائما في متغيرات، دائما يمكن في نفط جديد عم يجي، دائما في ناس عم بتنظف. كمان انا برايي كان مفروض انه يصير في متابعه للدراسات، تكون متعمقه اكثر، او يرجعوا يعملوا دراسه جديده. بس نحن ما بنقدر نعمل دراسات، يعني نحن جمعيه بيئيه بنهتم. انتوا عم تنزلوا على الارض وعم تشتغلوا الشغل اللي انتوا عم تعملوه هلا. صح، اللي هو المفروض يكون شغل الدوله. بالنتيجه الدوله هي المفروض تكون حاضره. صح، بكل هالجهات اللي خبرتك عنهم، لجنه اداره الكوارث،
وزاره البيئه، وزاره النقل والاشغال، طيب انتم في حال ما ومجلس كانت الوزراء ككل. صح، في حال انتم ما كنتوا ما كان عندنا هذه المشكله، ويا ريتها ما كانت الكارثه البيئيه اللي حصلت حرام. بالتسرب النفطي، انتم شو بتعملوا؟ شو عندكم شيء تعملوا تاني تشتغلوا؟ نحن عندنا مشاريع تانية. واحد من مشاريعنا نشتغل على التوعية على نوع من الأسماك اسمه لاين فيش أو سمكة النمر. هي سمكة غازية. يمكن مش كل الناس بتعرف، للناس اللي بتعرف شوي بعلوم الأحياء، السمكة الغازية أو الصنف الغازي إن كان سمك أو غير سمك هو صنف معين بيجي على بيئة هي ما بينتمي لها وبسبب أضرار بيئية. يعني مثلا بسبب تغير المناخ وانه حراره البحر الابيض المتوسط عندنا عم تعلى، هيدي السمكه اجت من البحر الاحمر خلال بقناه السويس على البحر الابيض المتوسط وعم تقش الاخضر واليابس، يعني بتاكل كميات كبيره من الاسماك المحليه وبتتكاثر بشكل سريع كتير، فهي مأذيه بيئيا. فنحن بنعمل توعيه عنها، بنشجع الصيادين انه اذا تصيدوها ما يخافوا منها ويرجعوها يشيلوها. هي فيها بس الريش تاعولها سام، بس اذا بتشيل الريش تاعولها ممكن تنطبخ. هيدا مشروع. مشروع تاني مؤخرا بلشنا فيه لانه لبنان عم بينقب عن النفط والغاز. كمان عم نعمل توعية عن الآثار البيئية للتنقيب عن النفط والغاز، ليضل الرأي عام على علم بكل شيء عم بيصير وعلى وعي، لأنه هي بالنهاية البيئة لنا كلنا. وإذا أي حدا من مشاهدينك بحب يتابع شو بنعمل، في عنا فيسبوك وإنستغرام بيج واسمهم Diaries of the Ocean. دايريز of the ocean يعني يوميات المحيط. يوميات المحيط. صح. اوكي، على الانستا وعلى على الانستغرام والفيسبوك فيهم يتابعونا، فيهم يتواصلوا معنا اذا بحبوا يضلوا على علم. يعني انتم كل شيء خاصه بالشاطئ، يعني كل شيء خاصه بالمحيط صح، والشاطئ. البيئة البحرية، البحر والشاطئ والاسماك. نعم. وكيف المتطوعين يعني بتحسوا متحمسين عم بتلاقوا اقبال؟ اكيد. نحن من لما عملنا هالاستمارة المتطوعين 250 شخص سجل عليها تقريبا. مش الكل كان قادر يتطوع، انه في كتير ناس حاولوا ما قدروا، انه في ناس عندها اشغال، وبتعرف هلا بالوضع الاقتصادي الواحد ما في يترك شغله ليتطوع. وجائحة كورونا كمان ما تنسى. كمان صح. بس في تقريبا حوالي 100 متطوع شارك معنا بكل الحملات اللي عملناها، ونحن بعدنا مكفيين يعني ما وقفنا. هاي بالنسبة للمتطوعين. اذا عندهم اقبال اكيد نحن يعني كتير عم نكون فخورين بالمتطوعين اللي معنا، عم نحسهم متحمسين وبيآمنوا بالشيء اللي عم نشتغله يعني. وخاصة بس عم بيجوا، يعني في منهم قبل مثلا بيحكوا معي بيقولوا لي انه احنا بدنا نجي نتطوع، بس لما ينزلوا معنا على الشط ويشوفوا عن جد حجم الاضرار بعينهم عم بيكونوا اكثر من دافعين ويرجعوا يجوا بوقت ثاني. بيرجعوا مرة ثانية لانه بشوفوا هالقد صح، في لانه تشوف جدية بالشغل. بعينك. صح. وكمان لانه تشوف بعينك الضرر غير ما تسمع عنه او تشوفه. قبل ما نختم نحن وياك، بتحب تعطي ارقام غير انه الدايريز اوف اوشنز هو فيهم يتواصلوا معنا على الفيسبوك او الانستغرام بيج Diaries of the Ocean بيلاقونا. اوكي، بيقدروا هن يلاقوكم هونيك وبيقدروا يتواصلوا معكم. يعطيكم الف عافيه. نحن بنشد على ايدكم لكم، يعطيكم الف عافيه، لانه فعلا شغله مهمه مش هينه، لانه نحن بحاجه لمتطوعين. الدوله لوحدها ما بتقدر، ولكن المفروض تكون موجوده، المفروض هي تنظم بالقليل تنظم هذا الموضوع يعني، خاصه وزاره البيئه. شكرا لك. شكرا لك. اهلا وسهلا فيك. مشاهدينا فاصل، وبعد الفاصل بنتابع استقبال ضيوفنا.